السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم وياكم العراق من قناة عراقي جيمر. اليوم وياكم حلقة جديدة، بيت جديد، مكان جديد، نفق جديد، كل شي جديد بهذا البيت. Wow، ذاك يمكن creeper ما يبين منه، يقول لك عنكبوت هنا. خلينا نشوف العنكبوت هسه. اي والله ذاك skeleton. المهم هذا كان غابة ال jungle، بيت يمكن 6 ايام ابتعدت عن اليوتيوب او 7 ايام على مود ابني بيه، خاصة هم الصعب لازم اروح لل Nether اجمع glowstone واجيب اسوي glowstone واجيب redstone واسوي هيك. ما شايفين التعب انتم. هاي اللافا على مود اصنع الهاي والهاي الفيكة. طبعا كل هاي ابتعدت عنكم يعني على مود ابني هذا البيت. هاي لازم اروح للصحراء، يعني هواي شغلات خلتني اضوج من الهاي. شوفوا حتى شجر خشب الجار مال الغابة. هنا جمعت انواع اللحوم، هاي حلوة صناعتها. بعد هي المنطقة هم jungle ما بس كثرت فيها هاي شو اسمها، كثرت فيها السمك هواي، فحم هواي حلوة صارت. والبشرة سهلة تقتل هذا اللي يطير لونه اصفر، شو مع عليك طوبات، مو ال ghost هذا الابيض، لا يصير اصفر لونه. هسه اوريكم شلون. وين هي بيضة؟ هذا بازل اسمه، هذا تروح تقتله راح يطلع لك اياها هاي العودة. لا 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 مو كتفه، شو وقع لي اياها. خلينا نشوف لنا شي، خلينا نشوف لنا شي نطفي. يلا هو البيت اغلبيته من الخشب، وانا خايف يحترق شي زايد. حق لها شلون سهل جمع الطوبات مال الثلج بالمناطق الثلجية. يعني شفت اروح السافات غير مناطق برد عمود اجمع. مثل ما قلت لكم هاي، وتجيبوا لكم حجر. صبروا البيت اذا اوريكم، ها مال البوشنات، هاي هنا مال الالوان، هاي هنا بوكات المي، هنا الالوان لا ريحة. هنا سهل جيب قوس التريدة هذا مثلا، غمسه بهذا يطلع لك هذا سهل. يعني طريقة حلوة. هاي هنا المزرعة، شنو تدخل راح تطلع هنا لورقي لو يخطيني. لا شنو؟ وانا اضغط. انت سوي تجمع قصب السكر اوتوماتيكية، اوتوماتيك. هسه هاي بس عندما انا اروح اجمع هي تطلع واحدة. هنا ليها ما طلعت. كلنا نعرف نقدر نستخدمها بالبوشنات، نزرعها هيك هيك هيك. نزرع، احنا علينا نزرع، تزرع تكبر تكبر بعدين تصغر تحصل من عندها. ها شوف صارت تكبر، بعدها راح تكبر راح ترجع صغيرة، يعني هم بيها فايدة. هاي هنا نص نص ضايع، يعني تطالع وكلا. شوفوا هسه هاي هيك كل هاي، ضغط الزر كلوك. شوف شوف بس هاي بطيتين. طبعا عندي server بس ما بي ولا اي حيوان، فقلت خليني اجربه بالبرنامج مال Toolbox بس ما نجح. هاي الويد او القمح ما شاء الله كله ناضج. طبعا كلها بضغط الزر يوقع الماي، فانا ما يتعب ارجع ازرع وما ادري يعني طول الليل هاي عليكم. هاي طلعت هنا ولا استجمام، وهاي بس اغيرها واخليها هاي مخزن. شو تقولون؟ رأيكم يهم التعليق. هاي اخليها مخزن. نشرح الثلاثة مع زين. هاي هنا ال Nether، شوف خشب، بلوكات ومسمار تاخذ، هاي بتاخذ حجر. هاي هنا تاخذ فد واحد، ايه، ثلاثة، واحد، اثنين، ثلاثة. انا بابا كذا. لا، حلوة طبعا. تصميم هاي واحد اجنبي طبعا. شكلها من جوال ماي. شوف هسه جدول من ماي النهر. وين crafting؟ احتاج اخلي crafting table هنا. المهم نجي هنا، هاي غرفة النوم، بعدين اوريكم. شوف ثلاثة منها مال بازل وتصير مال potion ات. اهي قدام، طبعا تتكسر على السريع، بس من كسرها بيدك ما تنجح لي. طبعا لقيت خطية، يعني راح تمينا لغابات الصنوبر، لقيته، قلت يلا هاي الدروع، هاي انها دروع حلوة، بس انا سويتها على الالوان هذيك الساعة. هنا مال دروع يا على الاسلحة كمبيوتر. فكرت نخلي هاي شو خليتها، بس ما اتذكر. حاسب. هاي هناك ايش ماكو فوق، بس هاي هنا لون. هاي هنا اظن اشياء مو مهمة. ادور لكم فيك، بس هي ما يعني فيكم يعرفونها. مبدع لو لا. هاي هنا وياها slime ball. شوف redstone، شوف شوف ال redstone هنا ذاك يقول. وهنا هم اكو جوه. شوف ال redstone صعب شوية، يراد التركيز. هاي في repeater، هاي ال repeater احسن. ان شاء الله يعني تعجبكم. افكر اخلي بهاي هنا، مثلا اشيل هاي جواه، اخلي جوا لافا، واجيب هاي شو اسمه ال hopper هذا، واخلي لنا صندوق باعتبار سلة الزبالة. ايه اشياء ما اريدها هسه لير، يمكن ايه لير او ها بعد ما ادري. زين، ايه الظهر. انا هذا الجديد، السلام عليكم. بعد ال server، طبعا هو هذا ال server اسمه عرب كرافت، وراح يقبط يعني بثلاثة وهو بالأربعة، فهو بعد بس شخص واحد، فما أبو يعني ما حيقيموه. يعني شوف، لا حياة، ماكو حياة هنا، بس احنا المصيبة هي هنا، احنا ما نقدر نلقى حيوانات ناكلها. يعني يعرف الحل، يعني شلون خلي يقول يساعدنا عادي. اذا نجح الحل هذا يمكن ادخله يعني ويانا، انا ادزك مثلا صفحة، دزي رابط صفحتك على الفيسبوك او غير على غير شي، وانا اجي واقول له. طبعا هو اكو برنامج، فما يحتاج يعني. لازم يكون الوضع مال اونلاين كلمة خضرة، لا تقدر تدخل على ال server. انا حتى كيف تفاعل، بس مصيبة بهذا البرنامج. شوف mode for servers that support comments example maximum mode for servers that perform no chat checks example shared local world. خلينا نخلي على هذا عمود. اي ليش خلونا عاد تعرفون غص الشيخ اللي ما قالوا لي يا ما لا. طيب مو بس، حتى شوف فراش، مين دخل الفراش؟ Okay. يمكن هنا اكتب عمود يصير لي هاي بعد ما ادري. هما كلها يحاولون يبنون بيت. هسه جاي نجمع اغراض، هسه شوفها يبدون يسوونه من جماعة، يبدون يسوونه من الخشب والخشب وال stone، بس احنا جاي نجمع خشب بعدنا يمكن 8 ثواني. هذا فحم اصطناعي. فيا شباب، وصلنا نهاية المقطع وبس. لا تنسونا بال like وال subscribe، وقولوا لنا وانطونا شوي هذا server شو نسوي بيه، وقولوا لي ذاك المخزن غيره لو لا. مع كل الشغلات هي يمكن، فاني عليكم احظر، يعني قولوا لنا بالبداية ها شو نسوي بيه. الجو الماي هاي وال community النشاط، نسوي مخزن لو لا؟ والشي الثاني، قالوا لنا هاي شلون نسويه، تطلع لنا حيوانات ووحوش، بس حتى باليوم ما تطلع لنا وحوش. اللي يعرف خلي يقول لنا. يلا، ودمتم في امان الله. وانا هم يلا اروح على المدرسة، هسه بعد 5 دقائق يلا تبدأ المدرسة، فانا حروح. يلا bye bye، لا تنسونا بال like وال subscribe، وانا راح احاول انزل لكم مقاطع اكثر واكثر بهالايام، بس يكون عندي مثلا وقت فراغ. يلا شباب، اشوفكم على خير.